La façade شحال؟ 10 10 ولا شحال؟ بغيت نبدل القد، 10 10، oui، القد ال façade. 10 10. حنا دايرين في رمضان، دايرين برومو ب 2000 اورو في رمضان، 10 الفوق 10 لتحت ب 2000 اورو. الا كنتي مهتمه تواصلي معنا في الخاص هنا في التيك توك، صيفط لي النمرة وتواصلوا معك غدا الموظفين. OK. صافي. شكرا، OK، merci. العفو اختي، العفو، الله يحفظك اختي العزيز. اسمي رضا، مغربي عايش في فرنسا منذ 4 سنوات، وكيعجبني بزاف نزور بلدان شمال افريقيا. اسمع، انا ماليش دخل شو راح يصير. الو، السلام عليكم. عليكم السلام اختي. واش راكم؟ مبروك اخويا. الله يبارك فيك اختي. اسمح لي، عندي العربية عوجه، mais بغيت غير ندير les implants، بغيت نسول على les implants dentaires. Les implants، دابا في رمضان دايرين promotion 300 euros، après رمضان غتولي ب 350 euros pour chaque dent، pour chaque implant. و les dents دابا c'est à 100 euros et après رمضان c'est à 150 euros. Alors بلاتي، عاود عافاك، ما سمعتك. Les implants. Oui. رمضان غيرجع le prix ب 350، 350. وبالنسبة les dents، ال couronne، التغليف ديال السنه، دابا في رمضان دايرين كل سنة ب 100 اورو. D'accord. هي كيفاش كدار؟ هي normalement كتجي كدير هذيك l'opération، كدير l'implant، كتخليها تسيكاتريزا؟ شنو كدير؟ كتجي كيحلوا لك، كيزرعوا لك واحد المسمار، ياك؟ وكتمشي من بعد 3 شهور، 4 شهور، وكترجع عاد كيكملوا لك السنه. D'accord، OK، d'accord. فيها كيتشد هذاك المسمار، كيشد بلاصتو، عاد كتجي وكتزرعي. D'accord، OK، d'accord، OK. صافي. Oui. Et pour une prise de rendez-vous et tout ça، نديرها par غتصيفطي لي ال message هنايا في تيك توك، في ال message غتدخلي فين كاين ال message باش تكتبي لي message، غتصيفطي لي النمرة وديري implant dentaire. D'accord. Après، من بعد كيفاش كيديروا باش يعرف c'est ملي غادي نجيو؟ ديك النمرة غدا في الصباح الموظفات ديالي ملي غيدخلوا غياخذوا ديك النمرة وغيتواصلوا معاك في centre d'appel وغيعطوك المعلومات كاملين وداكشي bien détaillé. D'accord، OK، بارك الله فيك، ميرسي. صافي، مرحبا اختي. آمين، الله يعاونك. الله يحفظك اختي، شكرا. السلام عليكم. عليكم السلام اخويا. مليح، شنو؟ مليح ايوا، ماشي بالصباح. مزيان. اجي السقسير سميت حنا فايس، بشحال تيتقن فايس ايتي؟ فاس؟ فايس ايتي وبنيه التجميل. تنصرني. انا فايس ايتي ولا تقنتي وين ريجا كم مشو غنبو بني تجلس وينها باراسيون. Lifting face؟ وا. جبال ناق مسور. اما ماشي. جبد ذاك الغمي. واه يا. نتقيس 5000 اورو. يا عادي واه. مو خاص عادي واها. غنبو يكمل 5000 شتغلي باش. واه عمو. واه. الساعة قلنا لك السادي كامل امي ها. امي كواريش على حسب امي شكل غير حضنوني. لا وجبوين شي حد النغني شس. يبغى غير عمو. 40 ما 45. و normalement 40 45 نقش غادي 44 خزاج اقنصوري يشد normalement. يا وكوري جندو غنبو منس ما شاء الله. و واخا شوف طبعتني داريز. لا تمغى. في داك دي الخاص دانيتين كيش فين حاجات دوش تاريفيت بقى كيشكم تسيور كيكون دي تيلي. دي بريفينير. واعر خو في داك بريفيس قد نمرو نش ماشي عايديني بانه ذريفي حما تفديو الشغل كيش تسيور حاجة تاريفي. صافي واخا. تفهميني؟ شكرا. يلا شكرا، يلا. حالك او انه مغير العطر، والله ما اعرف او انه مغير. سي نوفل. اش بغيتي؟ بغيت غير نسلم عليك ونهبط في حالاتي، انا بغيت والو. لاباس عليك؟ Ça va، مزيان. دوزتي رمضان؟ والله الحمد لله، بصح ماشي بحال تركيا. والله يلاه جيتي سيمانه صافي بديتي تقارنوني بتركيا، اسمح لي، ما كاينش بحال المغرب. انت رمضان رمضان الحمان عندنا. واخا، ولكن المغرب رمضان كيدوز في المغرب حسن. كندوزو معاه، هذا ضروري، التراويح ديالنا وكذا مسائل. Ça va، مزيان، كلشي بخير. Ça va خويا، الله يحفظك. يا بعدا نقول لك حاجه، شكرا، داكشي qualité واعره. داك السنان داك الشيء طلع ليا ناضي، الله يعطيك الصحه. وذاك القرا اللي جا معاك الازرق. هذاك القرع كبر له الشعره بعدا. الله يعطيك الصحه، قسما بالله شكرا بزاف. الله يرحم والديك اخويا. شكرا على les services ونتمنى لك التوفيق. الله يحفظك. حفظك الله، يلا نهارك مبروك، نهارك مبروك ورمضان مبارك سعيد. شكرا. هذا هو العيد من عند المصري اللي ساكن في فاس. ولاش طلعتي؟ كتمثلك هي الشخصية ديالك انت باش كتشوف الناس هكذاك نتايا. بصحة فطوركم، الله يحفظك اختي، يعطيك الصحة. BBL بشحال؟ 4500. السلام عليكم. لا ما انه ما شاء الله اللور مازال كبير. اللور مازال كبير اخويا، الحمد لله. شوف ماشي غير انا اللي عندهم اللور كبير، بزاف ديال الرجال عندهم اللور كبير بزاف. فين بانوا عموما انا ما عندي غير قليله صغيره، اما كاينين الرجال اللي عندهم اللور كبير بزاف وعادي عايشين حياتهم مزوجين عندهم الولاد، حتى شي واحد ما كيهضر عليهم. غير انا حيت كنبان في السوشيال ميديا وغير حيت انا كتعرفوني قبل كيفاش كنت عليهم باقيين مركزين على ذاك اللور. اما كون كان انا مثلا جيتكم وانا ما كنتش طالوني وجيتكم مباشره وقلت لكم تريني وديروا ال sport ونبقى ندير لكم ها راه ما غاديش تقولوا لي عندك اللور كبير، تقولوا لي واو طلعتيها بال squat، طلعتيها بال sport، bravo، ورينا كيفاش غادي نطلعوها حتى حنا، فهمتي؟ كل واحد كيفاش كيشوفك وكل واحد كيفاش كيفهمك، وأنا ما كيهمونيش نتوما كيفاش تفهموها ولا كيفاش غتشوفوها. نوفل حشو مسك غير كدي السناب والو، او تمينو نشري السناب و جواب مرة لو تمينو، فهمني ولا؟ Je peux te retirer. صحة مزيان. الحمد لله خويا، الله يحفظك. الحمد لله، راك عزيز والله الا راك عزيز. الله يحفظك خويا. واحد دري صيفط النمرة ديالها في الخاص وغيتواصلوا مع الموظفات ديالنا، صافي؟ يلا. هذا في الطليل. بغيت نهبط. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. صوفيا لاباس عليك؟ الحمد لله اختي، الله يحفظك. هانية. الله يحفظك يا اختي والله. عيدك مبروك. واعرة هادي، بغيت نقول لك رمضانك مبروك. عيد مالكي. واش عيد واش رمضان؟ لا عيد ولا لا عيد. الله يخلي حياتنا ديما عياد. يا ربي امين. رمضان راه احسن عيد اختي والله. لا هو كي داير مع الصيام؟ والله الا بخير اختي، الحمد لله، كلشي داير زوين الحمد لله. حنا عندنا الجو زوين، البرد شويه فهمتي، ومع هنا كاين ناس كيصليو رمضان وداك الشيء، فما كنحسوش بالفرق. Oui تما في اسطنبول انا ما عرفتش واش عندكم غير مسلمين ولا c'est؟ لا كاين مسلمين وكاين مسيحيين، غير هما المسلمين بزاف. مسلمين كثر. الكنيسه ها هي، شوف شوف سبحان الله، انا نوريك واحد الحاجه، نوريك واحد، سبحان الله فين عايش انا، شوف داري فين جات. كيفاش نبدا نقلبها؟ نقلب الكاميرا يا ربي هكذا. شوف دابا انا ها هو الجامع، شوفي oui oui، وها هي الكنيسه. واه مش هذيك الباب، هذيك الباب ليه، هذيك الباب الكنيسه. شوف كاين جوج شريجمات صغار، جوج شريجمات صغار وكاين حداهم باب، هذاك الباب هي ديال الكنيسه. وبخبارك دابا كاين رمضان الكريم في دقه واحده. هاد العام هذا كاين ال carême ورمضان في دقه واحده. راه هو رمضان كريم. وهذه السفاره ديال فرنسا، هاي الشيء حدينا البوليس. هذه السفاره ديال فرنسا، فين هو ال drapeau ديالهم؟ ما عرفتش، normalement كيكون هنا ولكن مهبطينهم اليوم. هو اه oui، تما غيبان. آه. هو راه كيبان اه. هذاك البوليس خصها تحضر السفارة وتحضر لينا حتى صوفيا. لا، ما حضروا فيا اختي، انا من نقاد العديان. براسي. لا لا لا، ما كاينش يقدر يوصل لي اختي العزيزه. الله يبعد عليك العديان. لا لا، ما كاينش اللي يقدر يوصل يبعد لي. عليك الحق ديما العديان. اجيبها غير في راسو. غيموت غير بالسم. اختي غيجيب حتى راسو، يزق مكركب هنا في الحباسات مسكين وضرب الحباسات. عرفتي شنو قريت récemment؟ قال لك اسيدي ولا لا لا ولا اللي بغيتي، انا المهم قريت واحد الحاجة très très importante. قال لك en fait الا شي واحد دار لك شي حاجة خايبة وهضرتي عليه كتعطيه l'énergie ديالك. Et en fait عليها الناس اللي généralement ils font du mal كيطراو لهم des choses زوينين par la suite، حيت الناس كيبقاو يهضروا عليهم يهضروا عليهم. Donc en fait اللي كيهضر عليك راه غير كيعطيك des énergies زوينين. Exactement اختي، راه كيزيدوا لي صحاب لك انا كيأذيوني في شي حاجه. وحق الله، عرفتي ملي قريتها بديت كنقول واه le paradoxe الحياه، سبحان الله، الناس كيتسحاب لك زعما كاين راه هذا كتهضر في الواحد كتعطيه غير داكشي الزوين اللي يطري لك. Exactement اختي، والله العظيم. Que ce soit دارها زوينة ولا خايبه، المهم تهضر عليه راه غتعطيه l'énergie. الحمد لله، حشمنا اختي والله. ايوا، كي دايرة مع الخدمه؟ والله الا الخدمة غادية مزيان، الحمد لله. ايوا. والله نحمد الله ونشكره. الله يسر لك الامور. والله نحمد الله ونشكره اختي. ايوا، je voulais te dire, j'avais toujours واحد la question. Je sais pas si je dois la poser ou pas. Vas-y، ما كاينش مشكل اختي. En fait, dans ta vie, كنقول واش tu peux pas vivre زعما كاينه toute la vie tout seul, toute seule. Du coup, واش نقدر حبيبتي، نقدر. بصح؟ آه، انا من نهار عقلت على راسي وانا عايش بوحدي، ما عزيزش عليا الناس. Ah. En fait, c'est un choix. آه لا لا، والله نقدر اختي، بالعكس فرحان. طلعوا لك الناس. وحتى في المستقبل زعما ملي غادي نكبر راه فكرت فيها، داير ليها الاحتياط، فهمتي؟ Et tu comptes rentrer au Maroc à la retraite ولا هذا ولا tu comptes؟ ان شاء الله غير قريب غادي نجي، شي مشاكل عندي مع شي مشاهير وديك الساعة غادي نجي. الله يجيبك لينا على خير، نشوفوك احسن حله، واللي ما بغانا تعمى عينه، هكا ندير. الله يحفظك والله. ايوا، tu comptes pas en fait élargir ton cercle ديال la clinique، زعما تحل شي clinique اخرى ولا هذا؟ C'est quoi ton projet en fait؟ نديرها في المغرب حبيبتي. Et t'as pas d'autres projets en fait تماك في اسطنبول؟ عندي agence de voyage، عندي واحد immeuble فيها واحد six étages ديال les vêtements ديال العيالات. اه oui. آه، عندي des voitures de location VIP، دوك les Vito، عندي واحد des voitures location. اه، عندك agence en fait ديال بحال دابا شي حد جا لاسطنبول؟ Voyage مثلا، réservation d'avion، عندي réservation d'hôtel، des voyages organisés هنايا ولا des voyages هنا في اسطنبول ولا في تركيا. Donc عندي plein de trucs، الحمد لله راني خدام. باش كتعجبيني، t'es très intelligente. كتعجبني ولا كتعجبيني، اللي بغيتي، المهم انا كتجيني. كتعجبني، كتجي زوينه. بصح؟ Comme tu veux، انايا ما عنديش عارفه حبيبتي، عارفه، ماشي مشكل. خاص الواحد يكون متفتح في هادشي هذايا، كل واحد عنده الحرية ديالو يدير اللي بغا. Je suis contre انايا. انا الحمد لله حبيبتي ساليت، انا سديت هذاك الشيء صافي، نحمد الله ونشكر والله. اه. نحمد الله ونشكر والله. Désolée parce que الا كنتي ساليتي وانا خدامه كنقول لك هذا راه آه، ماشي مشكل. اسمح لي. اذا كان اخبارك ولا شي حاجة انا قلتها لك، ماشي مشكل اختي. كاين شحال من واحد كيصحاب له باقي ولا، ولكن انا يا ساليت اختي العزيزة والله. En fait كنت قريت شي حاجة انك زعما ساليتي من داكشي، ولكن حتى l'âge كيساعد انه شوف ملي كيكبر الواحد في l'âge كتقلي الشهوه، كتقلي داكشي، بزاف ديال الحوايج، صافي. صافي، داك الموضوع طويتو سديتو، الحمد لله. Mais la manière باش كتقولها بحال راك زعما tu regrettes شي حاجه، ما عرفتش، peut-être انا عندي احساس غلط. جات trop tard. اه. Oui، انا كنت كنتمنى كون كان جات قبال هذه 10 ولا 15، ولكن à l'âge de 40 40. وشوية راه franchement راه شوية صعيبه، فهمتي؟ Ouais، فهمتك. ولكن الحمد لله، نحمد الله ونشكره. Mais المهم درتي داكشي اللي كنتي عايش مرتاح فيه يعني. انا عايش مرتاح دابا. Voilà، وحتى اللي درتي راه غتكون كنتي مرتاح فيه، المهم هي الراحة ديالك الذهنيه. اما l'âge راه كاين شي وحدين كيحققوا شي احلام في 40 عام، وحدين اخرين كيحققوهم في 18 عام، وحدين اخرين حتى 60 عام. كل واحد زعما l'âge ما خصوش كاع يكون عبره لواحد زعما ما خصوش يكون واحد الترتيبه خصنا نتبعوها ديال هاد l'âge خصو يكون فيه وهاد l'âge خصو يكون فيه. وقت ما طرات، المهم درتيها في le moment اللي انت كنتي مرتاح فيه انك ديرها ومقتنع بها ومرتاح فيها. C'est vrai اختي، c'est vrai. هذا هو المهم. الحمد لله، حنا دابا انا عاملين فقنا وكل شيء، هذا هو الدنيا وما فيها، فهمتي؟ اه، فهمتك. حاجه. لازم نشوف لك فرد ولد شاب. و du coup في المغرب قلتي لي معول ترجع، ولكن ماشي دابا. ماشي دابا. تنفك شي مشاكل كيما قلت لك، عندي شي مشاكل، عندي شي ولاد الحرام خصني حتى نفكها، ما نفكها وديك الساعة يكون خير. الله يفكها لك بالخير ان شاء الله. وانا ان شاء الله حبيبتي، الله يحفظك والله. En tout cas انت businessman وعندك عقل، زعما كتجيني بعقلك بزاف، يعني كتقدر انك comment dire، كتقدر انك توصل الاهداف ديالك ماشي بالتخربيق، ب la stratégie فهمتي؟ وهادي هذا c'est شي حاجة اللي ما عطاهاش ربي لكلشي. زعما c'est زعما شي حاجة اللي زوينة بزاف كنشوف في الحياة اللي ماشي كلشي عنده. C'est vrai اختي، c'est vrai، الحمد لله. انا كنخدم عقلي وكنخدم تحرميات وكنخدم ال buzz وكل مرة شنو كنخدم باش كنحقق الاهداف ديالي. ما كيجي حتى شي حاجة ما كتجي فابور ولا هكذاك ولا على ود الزهر، ولا ما كاينش الزهر. كاين اللي كي retirer داك الزهر من بلاصتو وكيقول ليه اجي لي يماك حدايا، انا اللي غنكونك ماشي انت اللي غتكوني. داكشي اللي داير انايا والله. ودابا ما عندكش des amis ولا هذا، عندك un entourage؟ كان عندي غير خوتي وخواتاتي هما اللي معاهم كنجمع دابا. حتى هما في اسطنبول؟ لا لا، في التليفون، كيجيو عندي مرة مرة ولا كنمشي عندهم انا لاوروبا، هما في اوروبا. فهمتي؟ Donc كتجي لاوروبا، كتجي فرنسا ولا؟ اختي، انا ديما في فرنسا، اكثر دولة كنمشي ليها هي فرنسا. بصح؟ وانا ديما في باغي، وراه غادي نجي السيمانة الجايه. الحمد لله. معك الوالده؟ اه. الله يخليها ليك. ريتي ويلي يا خويا. اي كنضحك معاك ميمتي، لا. فهاد رمضان. لا، كانت كدير البطبوط، كتوجد ليا الفطور، دارت ليا flan وكتوجد ليا البطبوط مسكينه. دابا انا الله يخليها لك، يا ربي يخليك يا ليها. ربي امين. في هذا رمضان هذا. ان شاء الله والله. انا مغربه، ولكن ميمتي ماشي معايا، donc طير طير، تلاقى مع من ما تلاقيتي مع الناس اللي كتقول هادو ما خوتك. والله. C'est comme ça. وهادي كون كانوا كيعلموها لينا من الاول في l'école. كنتعلموها اختي، غير حدا كنديروا ما معلمينش. كنتعلموها في الدنيا، كانوا بلاصة ديك. عليكم السلام اختي. السلام عليكم. لاباس اختي، الحمد لله. هي دي لورا، هذه لورا بنت عمي سوريا، هاد لورا بنت عمي، عارضة ازياء حتى هي في اوروبا. لورا اختي، كي دايره ماما خالتي؟ لاباس الحمد لله. واش سوريا مثلا الله عمرها هضره هاد لورا. عندكم الزين في العائله. تبارك الله. راه انا اللي شهرتها، راه دابا هي في جوهره. فاطمه. لا طعمونا. لورا بنت عمي، اش باغا ديري؟ والو، بغيت لورا. نشوف راجل يدير الزراعة الشعر. شكون؟ واش تجيبي خالد راجلك؟ اه. اي شتي بنت عمي. اجي اجي، واش شفتوا شنو طرا récemment؟ قال لك وحدين ركبوا في l'aéroport وما يتبلوكاو في l'aéroport. علاش؟ لحقاش قال لك داروا la chirurgie، ما بقاوش كيشبهوا لراسهم في ال passeport وما يشدوهم هذيك c'est تما. vrai، هذيك كاينه. خلاوهم bloqués. كانت ثريا. ولكن الغلط ثريا الغلط ديال الطبيب هو اللي ما ولا عطاهمش عمتك. الشركه. واحد قال لي طلع مع ادم الفلسطيني، راه دار عندك الزراعه. دار عندي الزراعه، نشوفوا. منين؟ قلتيها لورا. قلت لك ثريا، تخيلي كون كنتي عمت شي وحدين من ال live، شحال فكت على الاسئله، راه ما يمكن. الشي بنت عمي تقلقات ثريا، ولا لا؟ بنت عمي تقلقات، خالد كاع ما يبقى غيجي دابا، صافي. خصنا نحيو ال live، خصو الاسئلة وخص النقاش. راه كيطلعوا معاه شي وحدين، كنبقى كنسمع، ما كاينش un sujet، خاص un sujet وخاص تدخلي مع العظام، راه ماشي ال sujet. ويلي. شوفي ثريا، الشاد بنت عمي وكيلقاو معاها مشكل حتى في الدار، كتجي عندها. جاتني من الاخر. ما كتبغيش الهضرة بزاف. وراه اللي ما عندوش مع الهضرة ما عندوش مع التيك توك. الوالده ماما بديعه كتبقى تسولها، تتقول لها بنتي واش راجلك خالد كيتعاملك مزيان؟ كتقول لها اش دخلك خالتي في راجل لورا؟ يا براس رانا جداها. بعدا صريحه. شنو الكلبة السورية هذه؟ ديري يا ثريا، ديري لي شي دعيوه زوينة عافاك مهمتي. oui، ما دعت معايا حتى انا عاد انت. مرت عمي، فين تحسبتي؟ واش؟ ناري، وانا كنقول في هاد رمضان غندي دعيوات زوينين، قول لي. وانا كتشوفي التعالى كلشي كيدعي معاك، كيدعي معاك. عليا ولا معايا؟ والله ما شفت التعاليق، والله ما تنقراهم. كتقراي العربيه. الا بقاو فيك هاد الاسئله، عرفتي راه غيبقى يدعي معاك المغرب كامل. ما هما عزيز عليهم الاجوبة الاسئله. والله لورا، قولي لي خالد وقتاش باغي يجي؟ في الصيف. صافي، انت دخلي معايا وقول لي راه ولد عمتي ولا ما عرفتش اش كتجيني دابا، هي بنت عمي، اش كتجيني انا؟ هي بنت عمي، انا ولد عمها. شوفي، قول لها راه ولد عمي قال لك صيفط لي النمرة في الخاص ونتواصل معاك، ولا نعيط لخالتي. حتى هي بنتها كرموسه. ولا شوفي، عيطي لاختي، خذي النمرة وتواصلي معايا. دابا بلاتي، واش هي بنت عمك وما عرفش كي تعيط ليها؟ حيت اختي انا كان با مخاصم معايا، وهاد عمامي ولادهم كانوا مخاصمين معايا. يلاه درنا صله الرحم. يا الله تصالحنا هادي. الثريا، ما تبقايش تدخلي مع العظام، انا بزاف. لا لا، اختي شحال كطرحي الاسئله، والله ما كذبوا الناس. ودابا بيناتنا صوفي. شوفي، راه هاد السنة ونوفل ماشي صوفيا، صوفيا. نوفل بغيت ليا موسيقى. الحمد لله ثريا ماشي من عائلتنا. oui، واش كلشي يقول. واش تجبدي العقود الراشيه صاحبتي؟ بزاف. انت منين في المغرب؟ انا او قول انت من اين؟ يلا. قاعد غنسولك. لا لا، عرفتي الا جبتيها لاصقه راه vraiment غنعرفك خاطئ. دابا شكون هاد اللي انا تايقه فيك انك غتكون خاطئ. دنا دابا شكون هادو هما اللي في المغرب اللي فيهم الهضرة بزاف؟ هضري هضري نشوفوا. اللي كيحماقوا مور العصر. سلاويه، ها هي سلاويه هذه، قلت لك سلاويه. سلاويه انت؟ انا سلاويه. قلت هذه. ناري، ما يمكنش اختي. لا لا، ماشي قضية خاصنا نعرفوا الاصل، الاصل. الاصل، انت اصل ماشي سلاويه بصح، عندها الصح. الاصل. ايوا شتي دابا نتوما دخلتوا معايا بداك الشيء. ايوا انت دخلتي وما هضرناش. امين، دخلنا في الاصل. تبغي ما خربت الاسئله. انت جبتي لي الوالده، بنت عمي، اخوالي، اصلي فصلي، ولا اختي انت منين؟ من تنغير؟ لا، ماشي من تنغير، لا. منين؟ من الجنوب؟ انا صحراويه. من الجنوب، باينة الصحراء. لا لا، ما كنضحك، ماشي من الصحراء، انا يا سلاويه، سلاويه ابا عن جد. ابا عن جد. ابا عن جد. طالع سوق الكلب. سوق الكلب، سوق الكلب. بصح. سوق الكلب. منين رباب البالي؟ راه تايبان سوق الكلب. انا مرت عمي. لا لا، عندك انا شو من سوق المشا. واحد كيهضر فينا. دابا كاع اللي كيعرفوا صورية ديال سلا غادي يكتبوا في ال commentaire. كتدخل الكلب. لا، كانوا كيبيعوا فيه داكشي مشهور. دابا كاع اللي كيعرف شي صورية في سلا غي commenter. لا ولكن انت ماشي سميتك ساره. لا، سميتي صورية بصح. ولا كاين اسمه سوريا. سميتك سوريا ولا سميتك توريه؟ لا لا، والله لا صورية. دابا تبتي معانا. انت اللي في التصويره. لا، ماشي انا اللي في التصويره. هو اللي الدراري هانا يمكن. دابا في نظرك انا غنكون هي هذيك اللي في التصويره؟ انت احسن لا، منها. الصراحة لا، مقارنة بالاسئلة اللي كطرح لا. ولكن عرفتي الصدمة هي انني اجمل من هذيك اللي في التصويره. صح. والله العظيم. علاش ما دايرهاش؟ الرجال اللي عندنا في لافتي شو تابنا عندك حيت. حيت ما بغيتش ندير الهوية ديالي. كتخافي من العين؟ لا، كنخاف من الشوهه. شوفي لورا بنت عمي دارت تصاور عادي، فينا هي؟ عادي. لورا دايرة لا تصاور فوتوشوب ديالها. لا والو. لا، تصورت هذيك قلت لك عارضة ازياء. ما انت ما تيقاتش. اه، لها ابي. الحمد لله. لا لا، قلت لك لا، راه كنت كنشوف ال profil ديال لورا la page ديالها. ما دايراش التصاور ديالها، دايرة دير النية وبات مع الحيه، دايرة هادي. لا. دايرة لا. plein de كنت زيدي فيديو. شوية. راه هي دايرة النية وبيت معاك سوريا. اكبر حيه. وتصويرت ال profil، راه هي اللي في ال profil. لا، ما كنظنش. والله. غتكون هي حيت وجهها ما باينش، حيت التليفون مخبي الوجه. هي عندها حساب اخر فيه 1.5 مليون تبلوكا ليها فيه اللايفات، هذا درتو غير اللايفات وصافي. هو لويزا راه مشهورة. كضحك، انت ليا كاع كضحك، اش كتخرب الضحك؟ عرفتش علاش قالت لي كنموت عليه هذاك. عرفتي النهار اللي درتي la vidéo اللي قالوا voilà نوفل. نوفل، منين غنقدر ناخذ الرقم؟ بغيتي النمرة ديالي؟ ثريا. والله. انا شوفي، انا عرفت راسي عجبتك الورا. اويلي، بزاف، حماقيت عليك. النمرة نعطيها لنوفل ويعطيها لي. نعطيها لشي واحد اخر اختي ما عزيز اخر اختي ما عزيزش عليا. لا، ما عنديش مع داك الشيء. ما عندكش مع الدورة. لا لي لورا، انت خطيره، فهمتيني؟ لورا، دخلي للخاص، صيفطي message. دخلي الخاص في تيك توك وصيفطي message وقول لي انا بنت عمك لورا وغادي نجاوبك. وانا غنقول لك بنت ولد عمك. انت ما تسوليني، راه كلهم عارفينك. وشوف شوف، راه غير الشك مني بدات كتسول فيك، درتي ما درتيش، تبتي ما تبتيش، فعلتي ما فعلتيش. عيط سفيان، عيط لك نوفل، شنو درت؟ حسيت بها كتقلب على شي حاجة ما عرفناها. والله ما كنقلب على شي حاجه. وشو دابا شو؟ مرحبا بها. هند كاينه في الطاليان. شوفي، صيفطي ليا هنايا الا كنت غتجيو بجوج بكم داكشي راه غيدير لكم ثمن زوين، فهمتي؟ هي bien sûr، الا كنت جاية انا وهند يدير لنا شي ثمن خيالي، شي ثمن زوينة فيصل. مرحبا اختي، مرحبا، والله مرحبا، على الراس والعين والله الله. ياك هذاك التكميم تيخلعوني، ياك هذاك التكميم ما عرفتي شكون اللي شجعني نديرو؟ بنت عم باطمه، ياك شتي شهرزاد؟ شهرزاد باطمه، اه. عرفتي كي ولات؟ ما شاء الله. لا، الصراحة اه، والله ولات زوينة والله. زيان، اشنو من ولات زوينه؟ ولات قرطاسه. اه، كلشي يقولها وضعافت ولات خفيفه، هي براسها تتقولها ليا. ضعافت. تقول لي ديال تبدلت بصح. ولات ضعافت. خفيفة. ولكن شحال وهي دايرة؟ شي 3 شهور ولا 4 شهور؟ لا لا، 4 شهور ولا 3 شهور. هذيك اللي سميتها ديك او فارس وبنت ويسرى ستايل وداك زكريا. اما شهرزاد بطمة راه قريبه العام. اه، وعرفتي دابا كي ولات واحد وخيالي ولات. زوينة الصراحة. هاد الخديدات ولاو تيبانوا العظيمات ديالهم، ولات زعما incroyable والله. الحمد لله، داكشي اللي بغات مسكينه. في الاولى الا كنت عاقلة عليها كانت كتبان غير الوجه. كاع ما كانت كتبين. كانت كتبين غير الوجه، ما كانش كتبين كاع لتحت du tout. آه الحمد لله، دابا ولات كتبان، كدير shooting ات. اخبارك تحلوا ليا بزاف ديال ابواب. Oui، ولاو تيعيطوا عليها الناس، ولات صراحة كانوا وانت نتايا قدامك زوينين، قدام الربح. الحمد لله. صراحة انت ما قصرتيش مع وبزاف اللي صراحة تبدلوا من بعد التكميم. Oui، bien sûr. ايوا، الحمد لله. التكميم شي حاجة زوينه، ولكن بنادم خاصو ثاني الفيتامينات، هذوك les فيتامينات. خص، voilà، من بعد التكميم خص الواحد هذوك يشرب les voilà، هذوك les فيتامينات اللي تما فاش بقات هما التكميم راه ساهل. ثاني 16 معاك، وتبارك الله على خويا، ومبروك عواشرك. نبقاو على اتصال، صافي اختي. صافي، ومبروك عواشرك. يلا اختي العزيزة. يلا bye. يلا، الله bye. يبارك فيك اختي، شكرا، سلام اختي، سلام. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا اختي. هاكي داير؟ الحمد لله. لاباس عليك؟ بخير اختي، الحمد لله. ما عرفتينيش؟ لا لا، اللي جيتي لتركيا ديك المره. الحرام. اللي بقيتي جيتي المطار بقيتي شايطه. خير، توحشتك وحق الله. يعطيك الخير. بغيت نسولك، عاودتي مشيتي لايران ولا ما مشيتيش؟ اشنو؟ كملتي، واش عاود رجعتي مشيتي لايران ولا ما مشيتيش من ذاك الوقت؟ لا لا لا، ما مشيتش لايران. لا ما مشيتيش، فيها خير حبيبتي، فيها خير. لا ماشي. كي داير؟ لاباس عليك؟ والله الا بخير، نحمد الله ونشكروه. كاين شي زريعه؟ والو، دابا كنشرب حبوب تنحيف، ما بقيتش كناكلها كاع. والو؟ فهمتي؟ لا لا، ما بقيتش شي ناكلها. طويجين؟ طويجينات، الماكلة اوه كاينه، ولكن بالنسبة للزريعه صافي كضرني ديك الزريعه اختي، مع انا شتي شحال كناكلها بزاف. وياه. اه صافي. داك النهار طلعت باش نقول لك، باش نشكرك، راه فوقت ما كتبان ليا كنطلع وكنشكرك وكنقول لك الله يحفظك، الله يعطيك العز. الله يحفظك اختي، الحمد لله. تبارك الله عليك. ايوا الحمد لله، لا حشمنا اختي والله. وحق الله العلي العظيم، pour هاد الناس كاع اللي عندك، انا ما كنتش كنعرفو، ما عمرني ما زعما ما قلت واحد النهار غنتلاقى معاه، ولكن النهار اللي تلاقيت معاك عرفتك عن قرب، ما شاء الله تبارك الله عليك. والله لا حشمنا اختي والله. كيفكم نكتب؟ هو داير عندي مسكين، وشوف هو ممثل تركي، هو تركي عربي، حيت تركيا فيه العرب وفيها الاكراد وفيها الاتراك، وتخيل مسكين والله لا كيطلع في ال live ما كيحيدهاش. ها الناس اللي طالعين عندك. نتيجة الزراعة بعد تقريبا 3 اشهر. اللي بغيت نقول هي ان نوفل شتي كما كتشوفوه دابا في ال live كما كاين هو في زعما الا كنتو معاه direct. صراحة انا مشيت، قدر ليا زعما عي قدر ليا الله وهذا، وكنت مسافرة، ومن بعد هضرت معاه، طلعت معاه وداك الشيء، وصيفط ليا الطاكسي، ومنين مشيت عنده قسما اش من طاكسي، اش من طاكسي، كوني تحشم، هذاك كامل طاكسي. لا. هذيك الطوموبيله الزوينة كلها طاكسي. مسجل عندي. ياك جيتي في طوموبيل VIP؟ وياه VIP. ومالو هذاك طاكسي؟ بالتلفازه، باش غنقول لك، بالثلاجه، بكل شيء. الطوموبيل VIP، قول الطوموبيل. مشيت فيها، مشيت VIP ورجعت VIP، وفي الدار ديالو قسما بالله العلي العظيم، ربي اللي شاهد، الا بحال تقول جالسة في دار خويا. الحمد لله. وحق الله العلي العظيم، قلت ليه هذا وقال لي راه كل شيء كاين، تبارك الله ما شاء الله، كل شيء، دوش. علاش قال سولاتك هذيك على les produits وداك الشيء، قلت لها ما شاء الله ال produit عنده عاد داك الشيء. داكشي ديال الفريع. وانا تبرعت اخويا نوفل، نكذب عليك؟ تستاهل اختي، تستاهلي والله. دوشت، غسلت، عطاني ال peignoir ديال من بقى عندي بيجامه. ايوا شتي شكون بحالك، جيتي وتقديتي. وياه، فيكتوريا الحمد لله. Secret، عندو كلشي Victoria's Secret. الحمد لله. الحمد لله. ايوا مبارك عواشرك، الصحة والسلامة وكل. شكرا يا نور. الله يحفظك اختي، شكرا. يلا حبيبي، خليتك على يلا. خير. الله، يلا تمام. bye bye. انا قاعد بالتخت هيك اريح لي واريح لكم، تمام؟ بما انه ما راح نسكر، فلحظه لحظه. السلام عليكم. عليكم السلام اختي. ويا نوفل، عرفتي شحال هادي وانا فيما طلع ونبقى نطلعني طلعني طلعني. اه كنتي راه نشكرك ما بزاف. تنسوك. وكنتبعك من دايما، من قديم من قديم من قديم من قديم، كنتبعك من المتابعين ديالك. طلعت نسولك، بغيت الشد الصدر، الرفع والشد ديال الصدر والشفط. بالسيليكون، بالسيليكون؟ لا، انا عندي صدر كبير و déjà عملت العملية شي trois fois وانا كنعمل العمليات وعاود كيكبر لي. كتنقصي منه؟ اه. trois fois انت كتنقصي منه؟ اه. وكيعاود يرجع؟ عاود كيكبروا، اه. واش كتعجبني نيتك؟ اول مرة غير نسمع هذا اقسم الشيء. بالله انا وفال ما كنكذب عليك، كان غلاط. كان غلاط، عاوتاني كيتنفخوا، عاوتاني كيهبطوا. سبحان الله. سبحان الله. اخبارك اول مره، حيت انا بزاف داروها عندي ولكن زعما ما تيغلاطوش باش فهمتي؟ على حسب l'âge عاوتاني، انا عملتهم كنت صغيرة شويه، دابا تاني l'âge كبرت. سبحان الله. بغيت الرفع والشد وبغيت الشفط. شوفي، بالنسبة للصدر على حسب الكبوريه، فهمتي؟ راه كاين اللي عنده صدر كبير بزاف. شوفي، من الاحسن تواصلي مع الموظفة بنت باش تهضري معاها وهي تصيفط ليها تصاور وكل شيء وتقول كل شيء les détails. نوفل، كنت déjà اتصلت مع شي وحده من عندك وما يعني ما عطاتنيش، بقيت كنستنى. من عام؟ ما خديتش شي عام ونص هادي ولا شي عامين هكا. شي عام ونص حبيبتي، شوفي، شي عام ونص غنقول لك كانت جزائرية اكيد. يعني ما عطاتنيش حتى الوقت وداك الشيء ووقفت. لا، لانه انا العام دوك العوام اللي فاتوا كنت كنخدم جزائريات، تونسيات وداك الشيء، اما دابا كاين غير المغربيات، وانت المغربيات عارفه حلاوة اللسان، الا لا اسيدي امولاي. يعني انا دابا عندي في الخدمة غير المغربيات والمغاربه. يعني لا عاودتي تواصلتي غتلقاي مغربية غتعاملك احسن معامله. ما المشكل انا ما نعرفش باش ندخل عندك في الخاص ولا باش واخا، تقدري تصيفطي لي النمره. فين صيفطها لك؟ هنايا في تيك توك. اذا ما يبقاوش يدورونجيوني، واخا. لا لا، غتفت ماشي هنا، غتفتح لي في ال message. او ما كنعرفش، هذاك الشيء اللي قلت لك، غادي نحاول غنكتب، غير غنحاول نكتب صوفيا. فاش غتكتبي صوفيا راه هو هذا الحساب ديالي، ها هو الحساب، راكي طالعه فيه live. ايه. غتدخلي في واخا، انا غادي نشوف ونحط لك الرقم ديالي، صافي، الرقم ديالي. يلا. ديال ماشي هنايا في ال live، في الميساجات لداخل. غادي نحاول النمرة ديال بلجيكا، واخا نوفل اخاي؟ صافي اختي. الله يعطيك واخا. الستر، شكرا. انا يلا، صيفط لك الله. التصاور ديال كلشي، الفيديو والتصاور باش تشوفوا تقول لي لا، ما الثمن. تصيفطيش لي انايا حتى تهضر معاك الموظفه، صيفطي الموظفه. ولكن عافاك. ايه، يعني هذيك النمرة اللي غتصيفط لي، اللي انا غنعطيك النمره، ما عرفتش شكون اللي غيهضر معايا، اللي غادي يهضر معايا. غتهضر معاك واحد الموظفه. اللي يهضر بنت. معايا غنصيفط له الفيديوهات، ولكن غيتصل في الاخر غيوصلوا لعندك. ما كيوصلش لعند اختي. كيوصل اسمح للطبيب. لي، اسمح لي، صافي. ما كيوصلش لعند اختي، لا. واخا خويا، شكرا كيوصل بزاف. للطبيب، انا كاع ما تنشوفهم، كاين groupe كبير مع الطبيب مباشره، انا ما عنديش علاقه. صافي يا خويا، صافي، شكرا فهمتي؟ بزاف. صافي اختي العزيزة. شكرا لا اخويا، الله حفظك. يعاونك. الله. ورمضان مبروك سعيد. مالي، j'ai fait rhinoplastie chez toi، très satisfaite. هذه دارت عندي عملية ديال الانف، قالت لك عجبها الحال بزاف. الله يسهل عليك اختي، الله يرحم والديك. هذه femme d'affaires غطلع معايا، ممكن دكتور تكميم. غتكون جيد، bien sûr. شوفوا هادو اللي داروا عندي التكميم كلهم راه خرجت لهم النتيجة زوينه. السلام عليكم. وعليكم السلام اختي. انا لاباس عليك خويا نوفل؟ كنت femme d'affaires، قلت نطلع غير باش نطلب منك تعاون، الله يجزاك. عرفتك غتعلق على femme. اختي لا بغيتي والله تعاون العظيم. الله يرحم لك الوالدين، صيفط لي. الحمد لله، femme d'affaires ماشي غير كاتبينها، بصح. C'est vrai؟ Oui. مخطوبه ولا باقي كتسنى؟ لا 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 لا، معمرة الدنيا دراري. قولي والله. والله خويا، مزوجة وعندي ثلاثة الوليدات. تبارك الله عليك لاله، الله. Oui خويا نوفل، بغيت نسولك على حساب التكميم المعدة، واش هاديك التكميم واش كيبقى مدى الحياة او لا ملي كتوصل لل résultat اللي بغيتي كتحبس صافي، بغيت تحبس؟ شوفي، تعيدي. هو التكميم لا، ما كيتحيدش صافي. عرفت. ملي كتبقى كتقتل واش ما كيبقى تبقاش ترجع. هكا كتبقى كتضعف ولا كتوصل واحد لا لا لا، عندك واحد عام حتى العام صافي كتضعف، ما كتزيديش تضعفي. عندك واحد الميزان كتوقفي فيه. Oui، هاد النقطة اللي كنت باغا. انت شحال عندك في الميزان مثلا؟ Oui انا oui عندي 85، ولكن الطول عندي مترو، عندي فيها في الطول مترو و74. جلسي الارض، اش من تكون غديري؟ انت الا بغيتي ديري غير البالون ولا شربي غير حبوب. انا قلت بحال لك الطول كنشرب انا. ديالي وهذاك، اشنو باش تنصحني؟ اشنو من عملية لا ندير؟ لا، من طول فيك؟ شحال فيك؟ في الطول مترو 74. اختي راكي طويله، راه بيني وبينك غير 4 سنتيم. Oui الطول. مالكي؟ طويلة، ولكن الوزن بغيت نقص شوية، لأن واحد ايوا الرجل 75، انا كضرني ملي كندير 95 فيا ال sport. دابا. هادشي علاش بغيت نقص. حبوب التنحيف، انت ما ديريش كاع ماني ديال التكميم واياك، اويلي فين باغا ديري؟ OK. باغا ولكن حبوب التنحيف واش عندك؟ عند اختي، وكاينين في المغرب. انت أنا فين؟ في في المغرب؟ إيطاليا. في ايطاليا غيوصلك في ايطاليا، عندنا stock في C'est vrai؟ ايرلندا. نعود عليك. عندنا stock في ايرلندا، غيوصلك في يومين 3 ايام. OK، ولكن حيت حنا كيفاش الحبوب كنصيفطو من ايرلندا. كيفاش شنو؟ انت انا درت لك abonné، صيفط لي message قول لي حبوب التنحيف وغتواصل معك بديعه. غتلقى عندك وتصيفطهم لك message لايطاليا. صيفطو لك. صافي حبيبتي. OK. الله يحفظك، مرحبا بك. وما عندك، شوفي، ما ديريش التكميم، نصيحة اخويه. OK d'accord، والله ما غنديرهمش. 85، ما عندكش فوق 100 باش غنجرب هاد ديري. الحبوب اللي قلتي لي. هاد الحبوب غتنقصي على حسابي 100%. انا نقصت تقريبا 10 كيلو. OK d'accord. صافي. OK، merci beaucoup. يلا اختي، الله يحفظك، يلا الله. Allez، bye bye. Bye bye. انا باغي les cheveux. شوف، بالنسبة للشهر حنا دايرين برومو ب 2000 اورو، فيه الطياره، l'hôtel، transport، التحاليل، الدواء، العمليه، فيها كل شيء ب 2000 اورو. وهالنتيجه قدامكم. شوف، ماشي جبت شي واحد يدير لي الاشهار، ها انا درت الاشهار راسي. ها شوفوا الزين و la taille كاين، ها ها شوفوا، شتي شتي كلشي زوين، جاك داك اللون زوين. شوفي اختي، هاد اللون ديالي طبيعي، هاد اللون ديالي طبيعي، ماشي صبغتو، فهمتي؟ شتي ربي اللي عطاني هاد اللون زوين. سنان شحال؟ كلشي سنان كنديرهم ب 2000 اورو، ما فيها لا طيارة لا اوتيل في هاد رمضان. الناس اللي مهتمين يتواصلوا معنا دابا، ما حد كاينه البرومو. بشحال اخويا؟ شكون اللي بشحال باش نجاوبك؟